السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور ممدوح حمدان في قناتكم الطبيب صادق. اتكلمنا في الحلقة الماضية عن الشخير اللي هو صوت مش مظبوط في دخول الهواء، مجرى الهواء الضيق. اتكلمنا عن أسبابه وقلنا حاجات ربنا خلقها سبحانه وتعالى زي تضخم اللسان، صغر حجم، كبر حجم الفك، وباجي أرجع لورا، ضيق في الأحبال الصوتية، ضيق في الحنجرة، الرقبة شورت نيك، الرقبة ده يعني قصيرة، في عنده اللوز، عنده اللحمية، عنده سيبتم في النوز، عنده او انه حاجات مصطنعه زي الاكل كتير جدا، ياكل وينام، بيدخن كتير، بيشرب كحوليات. وقلنا نسبته في الرجاله اكتر من نسبته في الستات. وقلنا شكله انه بيعمل صداع مزمن، بيعمل صحيان بالليل، بيعمل ارق، بيعمل اجهاد طول اليوم، بيعمل ميل للنوم، عدم قدره على التركيز، بيعمل نوبات اكتئاب. طب ده بنشخصه ازاي؟ بنشخصه من خلال الهيستوري، نسمع من المريض الشكوى بتاعته، فبنقول بنسميه ده سنورنج ديزيز او امراض النوم، ده داخل كاتيجوري امراض النوم. بنشخصه ازاي؟ بنسمع من العيان، بنسمع من المرافقين، ثم بنفحص العيان، بنستثني الحاجات بنبص على الانف، نشوف فيه التهاب في الجيوب الانفيه ولا لا، بنشوف فيه مخاط موجود في الانف ولا لا، بنبص على السيستم بتاع النوز من الداخل، بنبص على بالمنظار بتاع بنشوف حجم اللسان كبير ولا لا، في ماكروجلوسيا ولا لا، بنبص على وضع الاسنان، بنبص على وضع الفك مظبوط ولا لا، بنبص على الرقبه قصيره ولا لا، بنشوف فيه دهون موجوده او سمنه مأثره في منطقه الرقبه ولا لا، بنبص على الاحبال الصوتيه ضيقه ولا لا، بنبص على النوستين، بنبص على اللحميه، بنبص على البيجلوتس اللي هو اللهاه، في ناس ربنا خلقها باللهاه متضخمه شويه، بنبص على مجرى التنفس، بنستثني الحاجات الثانيه وبنشخص اسمه ايه. هنعالجه ازاي بقى؟ لو كان من النوع الاول، النوع البسيط الحميد اللي بيحصل مره ومش مؤثر عليه، مش مؤثر على حياته اليوميه، مش مؤثر على صحيانه بالليل، مركز في شغله، مش مؤثر على جامد، مفيش مشكله. بنبدا نبعد عن الحاجات اللي هي ثانويه اللي بتسببه، يعني ما ياكلش كتير، يحاول يعمل دايت، يحاول يخس. اول ما يخس يبدا مفيش جرد، مفيش الارتجاع في المريء، الرقبه الدهون اللي فيها بتبدا تخس ويبدا تتفرد شويه، بنظبط وضع المخده، فبنظبطها اوكي. ما ظبطش بقى بنوصله بعد بقى، ممكن نعمل جراحه في القصه دي. ممكن نعمل جراحه، نعدل مثلا لو في عنده نيزل سيبتم، في فاصل او حاجز الانف متضخم، او في اعوجاج بنصلحه، لو في لوز بنشيلها، لو في لحميه بنشيلها. ممكن نتدخل برضه في بعض المشاكل، لو في عنده استينوزس في اللارنكس او في مشكله عنده بنصلحها جراحيا. طيب وما تصلحتش جراحيا او في تعذر، ممكن نوصله بجهاز اسمه جهاز السباب اللي هو الكونتينوس بوزيتيف اير بريشر. بيدخل الجهاز بيدخل بيدخل هواء مضغوط، وده بيفتح الشعب الهوائيه. في الحلقه الثانيه ان شاء الله هنتكلم عن مرض خطير جدا اللي هو توقف التنفس اثناء النوم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.